السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتنا. إذا اليوم جبت لكم مراجعة في اللغة الفرنسية. نبدأ هذه المراجعة بلي propositions subordonnées. عندنا زوج proposition subordonnée complétive و préposition subordonnée relative. La proposition subordonnée complétive, elle complète le sens du verbe. ما لو شي يكون زعما نقولو un exemple هدايا. Je veux que tu sois le premier de ta classe. Je veux ومن بعد عندنا que لازم لي يكون قبل الكو يكون un verbe. هنا عندنا je veux que tu sois le premier de ta classe. عندنا هذيك الكو قبلها كاين veut اللي هو verbe. نروحو نشوف le deuxième exemple. Mes parents souhaitent que je réussisse. Mes parents souhaitent. عندنا نروحو للكو تاعنا ها الكو هاهي واش كاين قبلها verbe souhaite تسمى proposition subordonnée complétive وتكون دايما بالكو. نسيوها زعما وهذه باش نعطيها لكم بالعربيه. هذه que tu sois le premier de ta classe le que je réussisse واش تكون جمله واقعه في محل نصب مفعول به. جور زعما لو كان نعوضوها باسم نقولوا mes parents souhaitent ma réussite. واش معناتها وباش نسقسيو هاد لا كيسيون نقولوا كوا mes parents souhaitent quoi ma réussite ولا ma réussite هو سي او دي و سي او دي وشنو هو مفعول به. اذا هذه هي لا كومبليتيف. elle complète le sens du verbe. قبل الكو تكون دائما كاينه الكو وقبل الكو لازم يكون دائما كاين الفيرب. نروحو دوكا لا proposition subordonnée relative. La proposition subordonnée relative, elle est toujours introduite par le pronom relatif. اللي هو qui, ou la que, ou la ou la dont. Précédé d'un nom. دوكا هنايا شتو مقبلة لي زعما تكون كاينه توجور الكو. هنايا لا هنايا يكون الكو يكون الكي يكون الاو يكون دون. كيما زعما je me retrouve pas le cahier que j'ai acheté hier. مي بصح وشنو قبل الكو ولا الكي ولا الاو ولا دون لازم يكون كاين ان نون. وبالك تغلطوا لو كان كاين ادجيكتيف شوفوا اللي قبلها. كيما هنايا لو كاي هو لو نون que j'ai acheté hier. هنايا راهو يهضرنا على لو كاي اللي شريناه البارح تسمى هادية كو تاع الكاي ماشي تاع لو فيرب retrouve. عندنا هنا تاني le professeur a puni l'élève qui n'a pas fait ses devoirs de maison. عندنا هنايا كي هي تعود على لا بيرسون على بالنا قبلها واش كاين l'élève اللي هو ان نون تسمى relative. هذا هو هنايا هذه كي n'a pas fait ses devoirs de maison تعود على l'élève هو اللي ما دارش الاعمال تاعو تاع المنزل. Je vais te montrer la ville où j'ai vécu. Je vais te montrer la ville. هنا واش عندنا او بون نتوما واش لازم تحفظوا هادوما كو كي او ودون ولازم قبلهم يكون كاين ان نون. كي تحققوا هاد بون كاين زوج شروط. لازم يكون قبل لازم تكون كي كو او ولا دون ولازم قبل هادوما يكون كاين ان نون ماشي ادجيكتيف ان نون. واذا تحققوا هاد الزوج معناتها لا فراس relative. لو كان ولازم في الكومبليتيف لازم يكون كاين الكو وقبلو ان فيرب. لو كان تحققوا هاد الشرطين تكون كومبليتيف. هنا عندنا ثاني اكزامبل واحد اخر. j'ai visité une ville dont les habitants sont très gentils. عندنا هنايا دون هادية لي ماشي دون بال دي ا ان اس هادية دي او ان تي. هادية تخشك لي زعما لو كان ترجمو هادية جي فيزيتي اون فيل دون لي زابيتون سون تري جونتي ترجموها بالعربية نقولو جي فيزيتي عفوا زرت مدينة لي سكانها طيبون. جوغ هادية دون جاي تخشك لي هذا ما كان. وكما راكم تشوفوا قبلها كاين ان نون تسمى relative. نروحو دوكا لو ديسكور ديريكت اي انديريكت. هذا كاين بزاف اللي جاو فيهم صعوبه بصح انا دوك اليوم ندير لكم طريقه سهله بزاف.
d'abord عندنا يكون le verbe introducteur de parole يكون يا في présent يا في futur زعما كيما déclare dit annonce ولا يكون في présent ولا في futur. هاو كيفاش نديرو كيما هنا واش عندنا il déclare je partirai en France demain. عندنا il déclare راهو في présent واش ديكلارا بلي راهو رايح فرنسا غدوه. هذه هي phrase déclarative normal ni interrogatif ni impératif كي نديروها في style direct كيفاش تولي il déclare qu'il partira en France demain. نزيدو برك الكي ونبدلو les pronoms personnels. هدا ما كان le verbe يقعد conjugué في الفيوتور وخلاص. دونك الحاجه الاولى اللي نشوفوها هي لو فيرب انترودكتور دو بارول كان في بريزون ولا في الفيوتور. لو فيرب اللي راهو داخل لي غومي يقعد لو ميم. ونسيت ما قلت لكمش علامات الوقف والترقيم كاع يتنحاو لي دو بوين لي غومي لو بوين ديكسكلاماسيون بوين دانتيروغاسيون يتنحاو كاع يقعد غير ديرو ان بوين برك. عندنا هنا اكزامبل واحد اخر. Papa me demande, veux-tu venir avec moi? هنايا واش عندنا interrogatif, phrase interrogative. Papa me demande, راهو toujours le verbe conjugué في présent. Veux-tu venir avec moi? هنايا غير تشوفوا زعما كيما احنا اون انجلي نعيطوا لهم yes or no questions. en français راح لك كيفاش يقولوا لهم ليسونسيال تكون لا ريبونس تاعهم وي ولا نو. هادوما le type تاع لي كيسيون هادوما دايما نديرو فيهم سي. زعما لو كان نبدلوها نديرو papa me demande si je veux venir avec lui. هذا ما كان تما يقعد لو ميم برك نبدلو لو برونون بيرسونيل ونديرو سي. عندنا اكزامبل واحد اخر اللي هو maman me demande où sont tes affaires. هنايا عندنا où sont tes affaires يعني هذا سؤال ماشي اللي نجاوبوا عليه وي ولا نو. هذا كيما WH questions. وشنو نخلو لا فراز لا ميم برك نبدلو لي برونون بيرسونيل كيما قلت لكم مع الاول نحو لي غومي ولا علامه الترقيم. وهنا عندنا ما سور موردون sors de ma chambre. هنا impératif. واش نديرو ma sœur me demande de sortir m'ordonne de sortir de sa chambre. نحيو علامة الترقيم ونديرو نبدلو لي برونون بيرسونيل ونبداوها بدو. عندنا غير هاد 4 قاعدات اللي يخصو ستيل ديريكت اي انديريكت في كي يكون لو فيرب de la introducteur de parole présent la future. دوكا عندنا le verbe de parole au passé. عندنا هنايا il a dit je suis malade. هذه في الباسي. il a dit le verbe introducteur راهو في الباسي composé. والاخر راهو في البريزون اللي داخل لي غومي. كي نديرو في الاخر في ديسكور انديريكت نقولو il a dit qu'il est malade. وهنا تسمى واش عندنا كي يكون هذاك في البريزون الاخر لازم يكون في لامبارفي. غلطت هنا درت الفيوتور لازم يكون في لامبارفي. مثلا انا غلطت هنا في الكتيبه كتبت الفيوتور واذا كان فيوتور سامبل لازم الاخر يكون في الكونديسيونيل اللي هو كونديسيونيل هو لوكسيليار تاع عفوا terminaison تاع الفيوتور و l'imparfait en même temps. عندنا اكزامبل واحد اخر اللي هو il m'a promis je t'achèterai une tablette. il m'a promis qu'il m'achèterait une tablette. نرجع في الكونديسيونيل باسكو هذاك je t'achèterai une tablette راهو في الفيوتور. هكا نكونوا انهينا فيديو اليوم. نلتقي في فيديو القادم ان شاء الله ونتمنى التوفيق لجميع تلاميذ سنة رابعة وسط.